السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة وعظمة جديدة وفيديو جديد من استشارة تصميمات. وحلقة النهاردة حرفيا حلقة مميزة جدا جدا جدا، وعايز اقول لك ان انت لو شفت كل الفيديوهات اللي فاتت من الاتنين سيزونز اللي موجودين لاستشارة تصميمات، فالحلقة بتاعت النهاردة حرفيا ما شفتهاش قبل كده، لان بصراحة كده في فاليو كده معينة عايز اوصلها لك النهاردة، خاصة فكرة براند اصلا قطر ايرويز يعني جديده بالنسبه لنا. ففي كام نقطه عايزين نفتحهم مع بعض. المهم ان انت هتستفاد جدا النهارده. عايزك بس تركز معايا جدا في حلقه النهارده، ما تجريش، ما تعديش حاجه، ما تقولش طب خلصانه شوف التصميم اللي بعده. كل تصميم حتى لو كنت انت شايفه صغير فهو فيه فاليو، في حاجه عايز اكلمك فيها. وبصراحه في نقطه مهمه جدا جاي اكلمكم النهارده عليها، وهي لازم ان انت تسمعها بالمناسبه، خاصه لو انت مسلم. وهي ان في مجموعه من الناس كده كانوا موجودين على كلاب هاوس زمان، لو الناس بتسمع كلاب هاوس، وكانوا يعني هم ملحدين باسم الحاد، بس يعني ايه الناس بتخش هم بيحاولوا معاهم ان هم يوقعوهم وبتاع. وانا بصراحه عديت بيهم قبل كده ودخلت معاهم، ما كنتش عارف ان هم ملحدين. هم مش بيتكلموا ان هم ملحدين، بيتكلموا عامه في الدين. فقعدت اسمع، بعد كده بدات القط شويه بشويه. كان دور علي ان انا ارد او اتكلم في الموضوع او التوبيك اللي هم فاتحينه. بعد كده لا، قلت لهم معلش كملوا انتوا لحد ما لقطت الموضوع كامل، ودخلت رديت. وانا برد اتشتمت، وانا برد وبتكلم باحترام نزلوني، فضلوا يشتموا فيا فوق مع اني ما اتكلمتش في حاجه وحشه وكده. بس الكلام ده من زمان، وساعتها بطلت ادخل اصلا كلاب هاوس. لقيتهم منتشرين قوي في المكان هناك. لما رحنا لاكس او اللي هو تويتر سابقا، كان برضو لقيت ان في جزء منهم موجودين هناك. فبرضو كنت مش مشدود ناحيه الموضوع، عشان الناس دي فتنه اكيد انتوا عارفين نقطه زي كده. الفتره بقى الاخيره والنسبه الاكبر من الناس بتبقى موجوده على تيك توك، لذلك هم ما سابوكمش، وهم في الفتره الاخيره بيطلعوا لايفات. هتلاقيهم بيتكلموا في الدين، وتحسهم ناس عاديين جدا على فكره، بس هم ملحدين وعاوزينك تخش في الالحاد بشكل او باخر. والناس دي لما انا اتصدمت ان انا لقيتهم على تيك توك بالمناسبه، انا دخلت برضه لقيت لايف ديني وبتاع، وفتح المصحف وقاعد بيتكلم فقعدت اسمع. الباشا بيفسر القران بمزاجه، يعني ده دين حضرتك؟ لا، بيفسروا بمزاجه. وقافلين الكومنتس عشان محدش يكتب حاجه. فانا طلبت ان انا اطلع معاهم جيست، ما اتقبلش. وكان في واحد قبلها طالب وانا وبس. دخلت واحده قعدت فتحوا بعدها الكومنتس شويه، فانا قعدت اكتب في الكومنتس يا جدعان انتوا كده بتفسروا بمزاجكم، ما ينفعش. كنت واخدها بحسن نيه. دخلت واحده كانت بتوافقهم في التفسير بتاعهم اللي هو غلط تماما، ولا يمت القران بصله. وبعد كده طلبت انها تطلع واتقبلت، اللي هي لسه داخله جديده. وتالت واحده، وبعد كده عملوا لي انا ميوت من اللايف، ولا كاني موجود اصلا. وكملوا تحويرهم وتزويرهم ويعني مش عارف اقول ايه بصراحه. يعني بيحرفوا القران حرفيا قدام الناس. والمشكله انا عن نفسي كاحمد عارف ان هم بيحرفوا، فانا عارف ان انا مش هقع، لكن في ناس تانية هتقع، في ناس تانية ايمانها ضعيف. كل ده عامه يودينا لنقطه مهمه، ان انا جاي اقول لك النهارده انت لو بتفتح تيك توك ما تدخلش عندهم في اللايفات. اسمع مني، لو حاولت ان انت تخش عشان توعي الناس في اللايف، الناس اللي موجوده هم كده كده مش هيسيبوا لك الفرصه زي ما سيبوهاش معايا، وهم كده كده هيعملوا لك ميوت، وانت كده بتدي لهم عدد وبتخلي اللايف يطلع اكتر. فالنصيحه بتاعت النهارده اللي انا عايز اقولها حرفيا، ما تخشش اللايفات بتاعتهم، اعمل بس ابلاغ باي حاجه ممكن تكون مناسبه وخلاص، يبقى انت كده عملت اللي عليك. لو قابلت حد حذره، لو شفت حد بيتفرج على لايف حذره. اي لايف ديني في اطار الاسلام دخلت على التيك توك لقيته موجود، ما تخشش فيه. ولو دخلت من باب ان انت عايز تسمع، لازم تعمل حسابك ان انت حاطط من جواك الناس دي داخله تفتنك، الناس دي داخله توقعك. انا اسف ان انا بعدت قوي عن الجرافيك، بس الموضوع ده كان لازم ان انا احذر منه. المهم بقى خلينا نرجع تاني لحلقتنا. ما تنساش بس اهم حاجه اللي احنا لسه متكلمين فيه، فحلقه النهارده مليانه فاليوز كتير. عايزك بس تركز معايا جدا وفنجان القهوه التمام، ويلا بينا يا ايها الفنان. ونبدأ بأول تصميم معانا من المبدع يحيى عيد، واللي بصراحة راح لنا لفكرة تحفة جدا، ان هو يجيب لك الفاليو ان انت هتروح الملعب تبقى مع اللعيبة تشوفهم على أرض الواقع وكأنك معاهم في الملعب، اللي هو تحفة وجميل جدا. يا يحيى تسلم ايدك على الفكرة اللذيذة دي. خلينا بشكل سريع نقوله ايه اللي ممكن يحسن من التصميم اكتر واكتر. بداية كده انا لما بصيت للتصميم، فالفاليو اكتر رايحة ناحية الشخص اللي قاعد هنا اصلا اوريدي في منتصف التصميم، ودي حاجة لذيذة جدا. رايحه كمان للتكست، بعد كده رايحه للعيبه، ورايحه للطياره. توزيعات العين اللي انت عملتها دي تحفه وجميله وتسلم ايدك عليها. خلينا بشكل سريع نتكلم في ايه اللي ممكن بقى يظبط الدنيا دي اكتر واكتر. لو بصينا على الاضاءات هتلاقي ان تحس ان في الاضاءات كلها، خليها بالابيض كده، الاضاءات كلها متوزعه في الاجزاء ديت من ورا الراجل.
تحس ان في خط اضاءه نازل، لكن قدام الراجل الدنيا ضلمه، الدنيا مفيش اضاءات، وهتلاقي في شادوهات كتير جدا في الجزء ده من التصميم بتاعنا. على العكس تماما انا عايز التركيز اكتر يجي على مين؟ على البنفيت اللي انت ضايفها، فتيجي اكتر على الراجل اللي موجود قدام هنا في التصميم. فشفت انت الاضاءه ديت، انا عايز كأن في سبوت لايت نازل على الراجل ده كده من قدام، ويكون عاطي الجزء ده اناره، كانك عامل انر لايت، تمام، بحيث ان هو يكون عاطيني كل ده ان لايت. انا مش هقول بقى ان فوكس، بقى ان لايت، ان هو يكون في منطقه الظهور، وتبدا تخفي لي تدريجيا كده بالهيز بقى، بالاضاءات، بالشادوز، الاجزاء اللي ورا. طب ما اللعيبه كده مش هتبان، انا مش عايز اللعيبه في حاجه، انت حطهم تمام، بس خليهم اوت فوكس ورا، يعني اعمل ديبس بلور كده وخليهم اوت فوكس. طيب ليه عايزهم اوت فوكس؟ لان انا عايز العين بس تركز على الجزء ده من التصميم، وتروح تشوف ده، وبعدين تبقى تشوف بقى الملعب واللعيبه اللي ورا. لكن كده كده الملعب هو باين قدام بالمناسبه، فانت موصل برضو الكونسبت، فتسلم ايدك بجد، حقيقي تصميم رايق جدا. النقطه الثانيه والمهمه، وهي ان احنا ما نروحش للاسود. بمعنى صح ان انت ما تيجي تعمل التصميم بتاعك ما تروحش هنا للدرجات السوداء الغامقه قوي، هي مش سوداء بس هي غامقه جدا حرفيا لدرجه كبيره. فاحنا محتاجين ان احنا برضو نروح للاجزاء الفاتحه شويه. وكاقتراح مني بلاش تعمل الجريدينت على الماسك هنا كده، لا خليها مثلا معديه من ورا الكرسي، يا اما تخليها من قدام بشكل كامل، كان هيكون افضل وافضل معاك في التصميم بتاعك. اخر اقتراح خالص، والفونت عجبني بالمناسبه، ان الطياره تكون فوق اكتر هنا في الجزء ده من التصميم، مش لازم تكبرها بس تكون في الجزئيه ديت من التصميم، علشان تكون واخده في حته فراغ، فالعين تروح عليها بشكل مرتاح وبشكل لذيذ. لكن بجد حقيقي التصميم بتاعك لذيذ جدا جدا، تسلم ايدك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد عبد الله، ومحمد هنا بصراحه راح لنا التصميم رايق جدا، جاب لك الايد ماسكه الطياره وحط لك شويه معالم سياحيه مشهوره بشكل لذيذ جدا، يخليك تقول انا هسافر مع قطر ايرويز لاي مكان انا عايز اروحه. وعجبتني قوي بصراحه فكره الشريطه اللي انت ضايفها هنا، بحيث ان هي تعبر عن الايدنتي بتاعت قطر ايرويز، وفي نفس الوقت لفه حوالين الطياره بشكل لذيذ قوي قوي. تسلم ايدك يا صديقي. بالمناسبه يعني انا عارف ان انا هطلع شويه بره التصميم ده، بس في حد كمان برضو عمل التصميم بتاعه فيه شريطه كانت حلوه وعجبتني جدا، بس للاسف ما طلعتش معانا من التوب 8 بس من التوب 20. واحب افكركم ان انت تقدر تشوف التوب 20 على جروب قهوه المصممين على الفيسبوك، بعد ما تشوف الحلقه ان شاء الله هتلاقيها موجوده ومتثبتها في الفيتشر هناك. المهم بشكل سريع خلينا نشوفوا ايه اللي ممكن يحسن من التصميم اكتر واكتر. بدايه كده هنتكلم معاك في جزئيه صغيره وهي الريتاتش. لما تيجي تجيب تصميم زي ده، المفروض يكون في تكتشر بتاع الايد، الملمس بتاع الايد، وفي نفس الوقت نبعد شويه عن البوسترايز اللي حاصل هنا ده، بحيث ان احنا الايد نفسها تكون طبيعيه. يعني انا عجبني مثلا الجزء ده من الايد، تمام، بغض النظر ان التكتشرز برضو مش باينه فيه، بس الجزء ده يعني بالنسبه لي لذيذ يعني حلو. بس الجزء هنا بص في بهدله في الايد محتاجه انها تتظبط. بلس النقطه تانية ان الايدنتي بتاعت قطر ايرويز ما فيهاش ساتوريشن عاليه، لو حد لاحظ، وقليل من الناس اللي لاحظت النقطه ديت، الساتوريشن بتاعتها ضعيفه شويه. فاحنا ما كناش محتاجين تشبع اللون القوي اللي موجود في الايد هنا، على قد ما احنا محتاجين ان الايد تبان نظيفه لذيذه، والتكشف بتاعها باين ومش ساتوريشن عالي، كانت هتظبط التصميم جامد. نقطه تانية وبشكل سريع، وهي فكره ان احنا نضيف كونتاكت شادو على الحاجه نفسها عشان تحسسني فعلا ان الايد ماسكه الدنيا. فكل ده محتاج كونتاكت شادو يبين نقطة التلامس أو التماس ما بين الصباع أو ما بين الإيد وما بين العنصر اللي تحتيه، كان هيظبط معانا أكتر وأكتر. نقطة بشكل نوعا ما أخير، وهي خاصة بالألوان. حاول تتعلم أو تطور من نفسك في جزئية اللون، إن أنت تتحكم في الألوان. طب ما الألوان حلوة قدامك يا أبو حميد، لا الالوان فيها مشكله. وعلى فكره بالنسبه احنا هنشرح حاجات خاصه بالالوان الفتره الجايه باذن الله، فلو مش عامل سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس بسرعه. بشكل سريع اقول لك على قصدي بالظبط. هنا هتلاقي فيه اخضر مع سيان مع حاجات رايحه برضو هنا للازرق، هنا اصفر، هنا مدي على برتقاني، هنا ازرق، هنا هتلاقي فيه بنفسجي. الدنيا فيها زحمه الوان كبيره جدا. ايوه انت عايزني الونها بالوان قطر؟ لا ما قلتش كده خالص، اوعى تعمل الجريمه ديت، لا ما تعملهاش خالص. امال انت عايز يا ابو حميد؟ انا عايز الدنيا تكون قريبه من بعضها، قريبه من بعضها في الساتوريشن، تكون مريحه في العين اكتر، تبقاش فيها اجزاء فاقعه، اجزاء قليله في الساتوريشن، الوان كتير قوي لازقه في بعضها فتحس ان الدنيا مش مريحه للعين. لساعات قويه في الاضاءه برضو محتاجه انها تتظبط.
كل ده لو قدرت تتحكم فيه بشكل قوي هيظبط لك التصميم 1,000,000% مش 100% كمان. فركز في نقطة زي كده ان انت تطور من نفسك في التحكم في الالوان. والتحكم في الالوان حرفيا هيبقى فيه حلقة عظيمة جميلة جامدة جاية قريب ان شاء الله، بس اسمعوا على الله ان شاء الله نفضلها كده، وهعمل لكم حاجة بوم متخة حرفيا نكسر بيها الدنيا. بشكل سريع نرجع تاني للتصميم بتاعنا هنا. فمحتاجين برضو التبر ده او الشريطة ديت تكون متجسمة، بمعنى ان مثلا الدخله دي هي دخله هنا، فممكن نديلها هنا شادو مش اضاءه، نديلها مثلا لسعه الاضاءه هنا في حته صغيره هنا مثلا. ممكن انت عايز تديني هنا ظلال، فانت عطيت هنا الاضاءه، فلا تمام، بس ممكن تطفي هنا شويه لان مفيش اضاءه اصلا عاطيه في الجزء ده. نفس النظام الاضاءه جاي من ورا، فده تبر من قدام، فالمفروض تطفي شويه، فاهمني؟ عايز تدي لسعات، تدي لسعه مثلا في الجزئيه ديت من التبر مثلا، المفروض الدنيا تكون غامقه شويه، ممكن تدي لها هايلايتس من فوق كده، من فوق الحافه نفسها، الجزئيه اللي فوق دي، فكأن الاضاءه جايه وملامسه من فوق، بس انت معلي الاضاءه هنا، انا كنت هقول لك زي هنا، فمثلا يعني قريب من هنا شويه، فاهمني؟ فكل ده هيدي لك تجسيمه للتبر، فتحس ان هو حقيقي وتحس ان هو واقعي ومريح للعين. الفونت اللي انت استخدمته نوعا ما لذيذ، كتبته بشكل حلو، بس اعتقد كان في فونتس تانية مختلفة تكون اقرب اكتر لقطر ايرويز. بس بجد التصميم بتاعك جميل وتحفة جدا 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 يا محمد، وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جايه. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمود عزام، ومحمود هنا عمل لنا تصميم رايق جدا جدا جدا، عرف يحدد التارجت اودينس بشكل لذيذ، واللي هو الناس اللي رايحة تلعب كورة، الناس اللي رايحة تتفرج على الكورة، فراح جاب لك لعيب كورة. يمكن انا مش عارف اسم اللعيب حقيقي بصراحة، يعني ماليش في الكورة قوي، بس اللي انا عارفه كويس ان ده تقريبا نادي باريس سان جيرمان تقريبا، بس مش مجمع قوي يعني اسم اللعيب، فممكن تقولوا لي عليه تحت في الكومنتس الناس اللي بتتفرج على كورة كتير. بشكل سريع خلينا نقوله ايه اللي ممكن يحسن التصميم اكتر واكتر. بداية كده محتاج اسأل نفسي سؤال مهم، وهو ايه الحاجة اللي انا عايز الناس تروح تشوفها، او ايه الحاجة اللي هتشد التارجت اودينس بتوعي؟ وهو شدهم الاول عن طريق اللعيب، الناس اللي هي رايحه تتفرج على ماتشات، الناس رايحه تتفرج على النهائيات، الناس رايحه تتفرج على الكوره بشكل عام، عارفين اللعيب ده، فهيقفوا عنه، فانت عرفت تعمل ايه؟ تكاتش الاي في اول 3 ثواني. عاش عليك بجد، تسلم ايدك. بس انا كنت محتاج التي او في بتاعي يكون باين، والتي او في ده اللي هو الكابشن بتاعنا اللي هو fly new safely and sustainably، ديت كانت محتاجه انها تكون باينه في التصميم او في جزء باين من التصميم، حتى لو هتديله جريدينت وتكتبوا لي هنا في النص، المهم ان التصميم يكون باين فيه الكابشن، لان الكابشن ده او التي او في ده اللي بيفهم الناس ايه التصميم ده عباره عن ايه. لكن على العكس تماما، في كميه زحمه كبيره هنا في الشباك، محتاجه انها تخف شويه. الملعب باين، بس طياره وكابشن وملعب ودخان وسحاب في زحمه جامده جدا، مخليه ان الموضوع شكله مش عليه فوكس اكتر، ان انا ابص عليه على الطياره، وابص على التي او في، وابص على الملعب، وابص على الدنيا دي كلها في مساحه صغيره معمولها فريمنج بس صغيره جدا جدا جدا. محتاجين ان احنا نبين التكست هنا، ونبين التي او في بتاعنا بحيث ان هو يكون قدام هنا، يكون باين في جزئيه مهمه، بلس برضو ان اللوجو نفسه ممكن يروح الناحيه التانيه من التصميم، ونطلع بقى بالتصميم نفسه لقدام سنه، لان احنا اصلا اوريدي لو طبقنا الرول اوف ثيردز، فانت عندك مساحه ان انت تطلع اللعيب لقدام ويفضل باين برضو في نقاط الارتكاز الرئيسيه بتاعتنا، وفي نفس الوقت الشباك لو طلع لقدام فنقطه الارتكاز هتكون النقطه ديت من الصوره، مش من التصميم، مش من الدنيا ديت، فهتكون برضو ان فوكس. وانا ما كانش عندي اهميه قوي للكرسي اللي قدام اللعيب ده، فكان الموضوع هيكون في اللذيذ منه، فمش هنخسر حاجه بمعنى صح. برضه فكره ان انت عايز تدخل الايدنتي والالوان بتاعت الايدنتي بشكل هيزي كده ما كانش احسن حاجه، كان ممكن تضيفها في الوان الكرسي نفسه اللي اللعيب قاعد عليه، في لون الحيطه مثلا بشكل او باخر، تضيف مثلا مفارش على الكرسي اللي قدام طالما انت رحت اللي هنا، بحيث انها تكون بالايدنتي بتاعت قطر ايرويز، كانت هتفرق معانا جامد جدا في التصميم. لكن حقيقي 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 ده لا يعيب التصميم، التصميم تحفه جدا، تسلم ايدك يا صديقي. ونيجي للتصميم اللي بعد كده معانا، اللي انت اول مره تشوفه تقول لي يا احمد ده، يا احمد دي صوره انت بتتكلم فيه ايه اللي انت جايبه ده؟ لا ده على فكره حرفيا غدايه فايق اتكلمت فيه في حاجات كتير جدا، عرفت تارجت اودينس عاليين قوي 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 من خلال الصوره اللي انت بتتكلم عليها، عملت لنا تصميم رايق، تسلم ايدك يا غدايه. خلينا بشكل سريع نقوله ايه اللي ممكن يحسن من التصميم ده اكتر واكتر. فغدايه راحت جابت صوره من جوه طياره من قطر ايرويز،
وضافت لها بس الشيب اللي قدام ده وكتبت التكست بتاعها وحطت اللوجو وكل سنه وانت طيب. طب هي عملت ايه عشان تطلع من التوب 8؟ انت بتتكلم جد يا احمد؟ لا انت بتهزر يا عم اكيد وبتاع. لا انا بتكلم جد، لان اصلا الطبقه اللي هي مستهدفاها هنا طبقه رجال الاعمال. رجال الاعمال مش عايزه تبص على تصميمات ودمج والليله البيضه دي، هم عايزين يشوفوا شكلهم هم مرتاحين في الطياره ولا لا، الطياره ديت بتقدم لهم ايه. وده اللي غدايه عرفت توظفه بشكل رايق جدا جدا جدا، ان هي جابت لهم المكان بتاعهم والمخدات اللي موجوده على الكراسي، وازاي الاكل عندهم هيتقدم بشكل راقي وبشكل جميل جدا، وازاي ان في شاشه قدامهم، وازاي ان هم قاعدين في مكان كانهم قاعدين في يعني في ريسبشن كده. الموضوع يكون لذيذ جدا. بس خلينا يا غداء نقول لك اللي ممكن يحسن من التصميم اكتر واكتر، ان انت ما كانش ليه لازمه ان احنا نضيف الطياره من ورا، حتى لو كانت مطلوبه. انت اصلا ضفتي لي الطياره برضو بس من جوه، فانا لا اعيب عليكي شيء. برضو هنا في مشاكل، بعض المشاكل في القص، بس كل الموضوع هيتحل ان انت تشيلي اللي انت ضفتيه، ليس الا هيتظبط التصميم اكتر. برضو فكره ان انت ضفتي هنا الايكون بتاعه لوجو قطر ايرويز ما كانتش انسب حاجه، كنا ممكن نستغنى عنها، كانت هتخلي التصميم برضو افضل. وزن التصميم مفيش مشكله، كان ممكن نستغنى اصلا عن ديت وبس نبقى على التكست بتاعنا تي او في اللي انت ضفتيه، كان هيظبط لنا التصميم. لان اوريدي اصلا حتى قطر ايرويز موجوده هنا جوه الشاشه، فهم مش محتاجين يشوفوا، هم عارفين كده كده انها من البيج، فكان هيكون الموضوع متكامل ومتكافئ وكان هيكون لذيذ. كان ممكن بس نضيف بعض التفاصيل الصغيره، بعض الرتوش البسيطه على الصوره اللي انت ضفتيها، كانت هتخلي التصميم احلى واحلى. لكن التصميم لذيذ جدا جدا يا غدايه، وبالتوفيق ليكي في التحديات اللي جايه. ونيجي للتصميم اللي بعد كده معانا من احمد الفاتح. واحمد الفاتح هنا عمل لنا تصميم شكله رايق جدا، وبالمناسبه انا اول ما شفت التصميم ده شكيت بنسبه كبيره ان هو اي على الرغم ان التصميم جامد جدا وشكله لذيذ. وبالفعل تواصلت مع احمد وقال لي، انا طلبت منه ساعتها الصور المستخدمه في التصميم عشان اتاكد ان هو مش كله اي، لكن قال لي للاسف هو صوره كلها معموله بالاي، وبصراحه هو الصوره متوظفه بشكل حلو ومعموله بشكل حلو. لكن ده يودينا لنقطه مهمه، ان احنا هنقول للناس زي ما اتكلمنا في الحلقه اللي فاتت ان ممنوع التوتوريالز. مريم قالت انها ما شافتش توتوريال بكده، بس هو في توتوريال بكده، فيعني احنا مصدقينك يا مريم والله عادي. بس احنا برضو بنتكلم هنا ان ممنوع ان انت تعمل التصميم كامل بالاي، لازم تكون عامل فيه اضافات واشتغلت فيه بايدك علشان تشد انتباه الناس، ما تكونش الصوره كانها متصوره وخلاص فانا كده استفدت ايه. لا على فكره الموضوع ده اتكلمنا فيه قبل كده في بودكاست جرافيك بلس، ممكن تروح تشوفه، عن ان ازاي ان الاي مش هياخد مكانك، وفي نفس الوقت دورك مهم جدا في البروسيس باستخدام الاي. فكده كده احنا بننوه للناس ما تعملش صوره كامله بالاي، ممكن تعمل باك جراوند بالاي عادي، ممكن تضيف عناصر بالاي عادي، لكن ما تعتمدش عليه اعتماد كامل او كلي. فبشكل سريع خلينا نقوله ايه اللي ممكن يحسن من الصوره اكتر واكتر. صراحه كده انا لما جيت ابص على التصميم دلوقتي حاسس ان في سيمتريكال بالانس هايله حاصله. يعني طبعا الاي ظبطها بشكل لذيذ، فكره ان انت الكتله اللي هنا على الجزء اليمين نفس الكتله هنا على الجزء الشمال، نفس النظام في الناس اللي قاعده هنا على الكراسي، الناس اللي قاعده هنا على الكراسي نفس النظام هنا ورا، حتى الشاشه هتلاقي في منها الجزء الناحيه الثانيه والجماهير اللي موجودين ورا. في سيمتريكال بالانس هايله حاصله في التصميم. على العكس لما احنا ضفنا اللوجو هنا وضفنا التكست بالشيب اللي جنبه ده، هنا عطالي عدم اتزان في التصميم، فمحتاجين ان احنا نوزن التصميم. طيب هنعمل ايه؟ يا اما نضيف التكست ده مثلا في النص، او سوري اللوجو هنا في النص، بس ده هيديلنا سيمتريكال رخمه وموجعه للعين، يا اما ممكن نستغنى عن الشيب اللي موجود هنا ده خالص ونبدا نختار فونت تاني انسب وارفع ونصغره سنه صغيره في مكانه، بس يكون اكبر من اللوجو. انا مش بقول لك ان هو يكون متزن ان هو في نفس الحجم، لا لازم التي او في يطرى الاول قبل اللوجو، فهيكون اكبر بس اخف شويه في الوزن، بحيث ان هو يكون شادد العين وفي نفس الوقت يكون متناسب مع البروسيس بتاعه الهيراركي اللي احنا عارفينها طبعا في اساسيات التصميم. وبالمناسبه احنا اتكلمنا عن اساسيات التصميم قبل كده، ممكن اسيبها لك في اللايف اللي فوق تقدر تروح تشوفها، هتظبط معاك اكتر واكتر. لكن التصميم لذيذ جدا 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 يا ابو حميد، وتسلم ايدك وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جايه. ونيجي للجمال والدلال والعظمه من نزار البقالي، واللي عمل لها تصميم حرفيا اقل ما يمكن القول فيه ان هو روعه، ان هو تحفه، ان هو جميل، ان هو مفيش منه اتنين. بجد تصميم جميل جدا وابدعت فيه يا صديقي. بالمناسبه انا رحت دورت وراك بصراحه التصميم حلو. فالاليمنتس اللي نستخدمها ان هو راح جاب بس الصوره من جوه الطياره، تمام. بالمناسبه الكرسي هو اللي ملونه، جاب لك الملعب نفسه
تمام، ظبط الدنيا خالص، جاب لك الطائر ومسكه التيكت بتاع الطيران او التيكت بتاعت الكوره تقريبا دي الطيران او حاجه زي كده. فبجد حرفيا راح للسهل للممتنع، ويمكن مش سهل، مش اي حد يعرف يعمل الابداع والعظمه اللي انت عملتهم ده يا نزار. فبجد كفو عليك وتسلم ايدك، وتصميم روعه، لا اقل ما يمكن القول فيه ان هو روعه. انا بس انا هدي لك بس اقتراح صغنن او اقتراحين، وانت عيش حياتك وانت شخص مبدع، فعارف انت هتظبطهم بشكل لذيذ جدا. اول اقتراح وهو ان التيكت نفسها تكون بالوان البراند. ازاي بقى؟ انها تكون بنفس الوان قطر للطيران، فهيدي لي كونتراست عليها بشكل لذيذ، هيبرز بقى ان هي هنا سايحه مع الباك جراوند، سايحه مع الدنيا كلها، فهيبرز عنصر مميز وهو التيكت بتاع الطيران بتاعهم اللي هو اصلا الهارد سيل بتاعنا. فهيكون التصميم في حته تانية خالص حرفيا. النقطه التانية، قطر للطيران ممكن نطبعها على الكرسي بشكل او باخر، كانت هتكون افضل من كده، او ان احنا نخليها برضو قطعه قماشه كده نازله على ظهر الكرسي، كانت هتكون شكلها افضل. وده هيسمح لنا اكتر ان احنا نخلي سيف يو فلاين يو سيفلي اند سستينابلي اكبر، بحيث انها تكون ظاهره في الجزء ده من التصميم. فكان التصميم هيتحول وهيكون نوعا ما اوفيشال مش انا اوفيشال حرفيا. وبجد تسلم ايدك يا نزار، بالتوفيق ليك في التحديات اللي جايه يا ايها المبدع. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد رضا، ومحمد رضا هنا راح لك للتصميم السهل اللي هو عمل فيه شغل بسيط وتركات بسيطه لكن ابدع فيها. بالمناسبه انا شفت الستوك الرئيسي بتاع الصوره اللي هنا، بس على الرغم ان هو خد ستوك رئيسي زي ما احنا شايفين قدامنا، الا ان هو عدل عليه. فلو بصينا هتلاقيه ان هو ضاف الاهرامات، ضاف برج ايفل، ضاف الملعب، ضاف طيور، ضاف الطيران اللي موجود، عمل الشغل، وظف التصميم بمعنى اصح. صوره ستوك موجود جاهز اوريدي قدامه، عدل عليه وبدا يطلع بالنتيجه اللي قدامنا هنا. خلينا بشكل سريع نقول يا صديقي اللي ممكن يحسن من التصميم اللي قدامنا ده اكتر واكتر. بدايه كده لو جينا نبص هنا هتلاقي ان مثلا الجزء ده في مستوى واحد من التصميم، فهتلاقي ان الدنيا هيزي هنا زي هنا. لو جينا نطلع قدام شويه هتلاقيها اتقل شويه، بس برضو هتلاقيها في نفس المستوى زي بعضها. نفس النظام هنا هتلاقيها قريبه من بعضها، فهتلاقي الدنيا متماشيه مع بعضها وهيزي، ونفس درجه ايه الداركنس، درجه الاضاءه، درجه كل حاجه تمام. لو جينا نبص على الحاجات اللي انت بدات تضيفها، فهنلاقي ان الدنيا هنا غامقه جدا بالنسبه لي حواليها في المناطق التانية. نفس النظام هنا، الملعب مثلا هنا بالنسبه للاشجار والنقط اللي فيها شادوز هنا المختلفه، هتلاقي ان الدنيا مش متماشيه مع بعضها في الحاجات اللي احنا ضفناها. فمحتاجين ان احنا نفتح الملاعب ديت ونظبط الكالر تون، لان هي رايحه هنا ناحيه البني، يا اما نظبط الباك جراوند او الصوره اللي احنا جايبينها بحيث انها تكون متماشيه مع الكالر تون هنا، ونبدا نديلها في الشادوز ازرق، ونبدا نظبط الدنيا والكالر بالانس لحد ما نظبطها تكون متقاربه لبعضها. نقطه تانية وانا لاحظتها في القص، لو احنا خدناها فاحنا محتاجين احنا نظبط بقى القص بتاعنا. فالقص فيه بعض المشاكل برضو هنا، نفس النظام فيها بعض المشاكل، نفس النظام هنا ما تقصتش كويس، نفس النظام في برج ايفل بالمناسبه في مشاكل، نفس النظام في الاهرامات واضحه جدا، نفس النظام في التفريغ هنا محتاج ان كل ده نظبطه ويكون مقصوص بشكل احترافي عشان يبان حتى ان الدنيا تكون متماشيه مع بعضها. فالقص برضو عندنا مشكله كبيره فيه. النقطة اللي هنا بقى في فكرة ان انت ضفت الحاجات اللي هي واقعة دي، كأن في التربة نفسها واقعة على الارض وان هي فعلا واقفة على الارض، فمحتاجين ان احنا نديلها كونتاكت شادو خفيف على الارضية بحيث ان هو يكون طبيعي ويبان فعلا ان في ارضية واقفة عليها كل الشادوات ديت. خلينا بشكل سريع ننتقل للنقطة التانية. طبعا الفكرة الرئيسية واضحة جدا ان هو هيوديك من اي مكان لاي مكان انت عايز تروحه، نفس النظام من هنا انت فاهم. يعني كان ناقص ان انت تضيف شوية بس الخطوط اللي هي طالعة من فوق التصميم ده، وكانت هتبان الفكرة اقوى واقوى. لكن بشكل سريع تصميم لذيذ جدا. خليني اقول لك ان انت محتاج تاخد ريفرنس اكتر من شركات الطيران بيستخدموا تصميمات شكلها ايه، لان في الغالب مش ده اللي هيجذب التارجت اودينس. هو تصميم لذيذ وفي ابداع وتحفه، بس مش ده اللي هيبقى شديدهم ناحيه ان هم يحجزوا تيكت طيران بكام الف او يدفعوا مبلغ ضخم جدا بكام دولار. فبشكل سريع هم مش بيحطوا الايكونز ديت، مش بيكتبوا بالفونتس ديت، مش بيتعاملوا بهذا الشكل. تصميم تحفه ولذيذ كمانيبيليشن وكدمج، وانت اجتهدت وعملت اللي تقدر عليه، عايش. برضه نفس النظام، اللون ده مش الايدنتي بتاعتهم. لو جينا نبص نقارن كده، اللون ده مش ده. طب ايه الفرق يا ابو حميد؟ ده الساتوريشن بتاعته اقل، لما تيجي تقلل الساتوريشن وتلعب في الاضاءه بتاعت اللون هيظبط معاك اكتر.
فمحتاجين ان احنا نركز في التفاصيل زي كده، ان الساتوريشن بتاعت الباك جراوند دي محتاجه ان هي تخف شويه، هتظبط معانا التصميم اكتر اكتر. نقطه تانية برضو، كان ممكن نضيف بعض الشادوهات اللي هنا على الاجزاء ديت عشان ما ننساش بس اقول لك عليها. لكن انتوا التصميم لذيذ جدا جدا جدا، وتسلم ايدك يا صديقي. هنوصلك لحد جوه الملعب. احمد علاء هنا عمل لنا التصميم الرايق ده، جاب لك المضيفه بتودع وبتسلم على احد الركاب اللي هو تاني قاعد على الكرسي. بص اللي هو من جمدان الكرسي انا مش عايز اقول، اللي هو انا قاعد هنا، بص انا قاعد هنا، انا بايت على الكرسي ده، ووصله لحد جوه الملعب من الطياره مباشره، وبقى عايش في الاجواء بتاعه الملعب نفسها، وان هو بيتفرج على الملعب. بجد عايش عليك يا ابو حميد، تسلم ايدك على التصميم التحفه دوت. خلينا بشكل سريع نقوله ايه اللي ممكن يحسن من التصميم التحفه والجميل ده اكتر واكتر. بدايه كده انا لقيتك رحت شويه ناحيه ان انت تصفر الارضيه، انا ما فهمتش فكره ان انت تخليها صفراء، رغم ان انت كان ممكن تروح للاخضر وتدي كونتراست. انت برضه رحت عملت هيس قوي جدا على الخلفيه عشان تديني فوكس على الراجل، اتفق معاك، والدنيا لذيذه جدا. كان ممكن تديني بعض الايدنتي على الكرسي. مشكله برضو اللي مضايقاني فكره ان انت ضايف اصفر تقيل قوي قوي قوي. انا عارف ان انت عايز توازن اللون بتاع الايدنتي بتاعهم، بس انا بقول لك اكسره ما توازنهوش، يعني خليه يكون واضح بس اكسره بلون تاني اللي هو زي الاصفر مثلا زي ما انت رحت، لكن ما توازنش. احنا مش محتاجين نوازن خالص في التصميمات اللي قدامنا دي. النقطه بقى اللي انا عايز اكلمك فيها وهي فكره السواد اللي موجود هنا في الصوره، محتاج ان هو يخف. طب ما هو طبيعي يا احمد، احنا بنقرب من الكاميرا فالكونتراست بيكون اعلى، او الاسود بيبدا يغمق، تدخل جوه اكتر الهيز بيزيد. والله انت راجل محترم وفاهم والدنيا مظبوطه معاك، بس مش لدرجه الاسود اللي هو البلاك الصريح اللي احنا شايفينه قدامنا ده. محتاجين ان احنا نخف الدنيا شويه، تكون هيزي اكتر وفيها تون من اللون اللي واقع عليه الحاجه. فمثلا هنا تون اللي هو محمر شويه او النبيتي ده، محتاج ان هو يكون نبيتي غامق مش اسود. مش بقول لك رصاصي، انا بقول لك نبيتي غامق. نفس النظام هنا يكون الدنيا متعادله، يعني حتى هنا المفروض دي في نفس الجهه بتاعت المكان، فدي باينه. طب ما دي كمان هتبان. وكان ممكن اصلا تعالج الموضوع اكتر ان انت تضيف سورس لايت من جوه، بس انا عارف ان انت عايز تديني الفوكس كله يكون على الفريمنج اللي جوه هنا دوت. فعاش عليك بجد، تسلم ايدك على الفكره، تسلم ايدك على التنفيذ، تحفه. ولوجو قطر باين بشكل حلو، فانت عملت الشغل تحفه. لكن انا بكلمك برضو ان انت ايه، ما تروحش للاسود، خليك في الدرجات اللي هو ايه، هي غامقه بس مش سودا مش بلاك، خليك في الشادوز. برضو بشكل سريع هقول لك على الكتابه هنا، هي واخده تركيز وفوكس لذيذ جدا، بس الفونت مش مقروء. الفونت حلو بس مش مقروء. اهم حاجه ان انا اقدر اقراه بسهوله وبيسر، مش هقعد مثلا flying you safely and sustainably flying خلاص انا عرفتها. لا محتاج ان انا اقوم اقراه flying you safely and sustainably خلاص اتقرت في ثانيه، فاهمني؟ فهو للاسف مش مقروء قوي. برضو فكره ان انت تضيف الطياره هنا، هي زحمه الدنيا، عارف ان انت عايز تضيفها عشان البريف، بس اوريدي انت ضايف الطياره في الحواف، فخلاص انت عبرت عن الطياره، مش لازم نكررها بمعنى اصح. فكان ممكن تشيل ديت، واظن كانت الدنيا هتكون رايقه معاك اكتر واسهل ان انت تكون مريحه للعين. لكن بجد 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 انتوا تصميم لذيذ. خليني اقول لك برضو من ضمن الحلقات اللي جايه او الحلقه اللي جايه يعتبر ان شاء الله، يعني ربنا يكتب لنا العمر، فانت عملت لي هنا جايد بالعين البنت على او المضيفه على الراجل بشكل لذيذ جدا. فانا اول ما شفت المضيفه، وبعد كده رحت شفت ده، وبعد كده رحت شفت التكست، فانت وزعت عليه بشكل لذيذ جدا، وتسلم ايدك يا صديقي. وبس كده صديقي وصلنا لنهايه الحلقه. بس قبل ما اقول لك مين اللي كسب معانا، ما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتدعمني بلايك وكومنت وشير، وتبعت الفيديو لاي حد ديزاينر عندك عايز يتعلم اكتر واكتر. ولو انت مشارك معانا وتصميمك ما طلعش، احتمال كبير تكون من التوب 20 اللي هتلاقيهم موجودين على جروب قهوة المصممين، لينك تلاقيه تحت في الديسكريبشن، تقدر تروح تشوف انت من ضمنهم ولا لا. ولو مش من ضمنهم عادي يا صديقي، في عدد كبير جدا مشارك، تقريبا ما يقارب 60 ديزاينر، فوارد ان انت تكون 21 22 ممكن تكون في الاخر. ايا يكن، اعتمد ان انت تطور من نفسك اكتر، اعتمد من ان انت تطلع من الحلقة مستفيد، تعرف مشاكلك فين،
لو عاوز تعرف اخطائك وما طلعتش في الحلقه تقدر تدخل معايا عن طريق الديسكورد. انا الفتره الاخيره مش ببقى ظاهر كتير على الديسكورد بسبب بعض المشاغل، لكن باذن الله احاول قدر الامكان اكون معاكم. بتكون يوم الجمعه يعني ان شاء الله اكون معاكم. فخلينا ما اطولش عليك واقول لك مين اللي كسب ويكسب معانا بالمركز الثالث. شخص عمل مجهود كبير جدا ويحترم ولذيذ قوي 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 ان هو جاب لك الشخص نفسه قاعد في الملعب ماسك الكوره ويعني مندمج قوي مع جوه الماتش وفي لعيبه بتلعب. ايوه هو ده يفوز معانا بالمركز الثالث يحيى عيد. الف مليون مبروك يا يحيى، بجد التصميم بتاعك تحفه ونزلت فيه مجهود يحترم ولذيذ جدا، والتوفيق ليك في التحديات اللي جايه. ونيجي للمركز الثاني والشخص اللي بينافس على المركز الاول بس مش بتظبط معاه. المركز الاول بيكون تفوق عليه وعمل مجهود كبير جدا بحيث ان هو يكون اعلى منه حتى ولو بشويه صغيرين. بس بجد بصراحه المركز الثاني النهارده عمل شغل تحفه وجميل جدا، بذل فيه مجهود يحترم وفيه فعلا مجهود واضح. انت بتشوف التصميم انت جبت الاستوكات دي منين يا صديقي؟ انت فاهم اللي هو انت ايه العظمه اللي انت عاملها دي وايه الحلاوه والجمال والدلال ده. ويفوز معانا بالمركز الثاني احمد علاء الدين. الف مليون مبروك يا ابو حميد، بجد التصميم بتاعك تحفه وجميل جدا ومبذول فيه مجهود كبير ورائع. بجد تسلم ايدك يا صديقي والتوفيق ليك في التحديات اللي جايه. ونيجي للمركز الاول والشخص اللي بيقفلك التحدي ويقول لك التحدي رقم 4 من السيزون الثاني من استشارة تصميمات انا اللي كسبته وبتاع انا لوحدي، وقدرت اتفوق على اكتر من 60 مصمم في حلقه من حلقات استشارة التصميمات. فبجد بجد شابوه ليك، والتصميم بجد يستحق عن جداره ويستحق بدون منافسه. المركز الاول ابدعت فيه انا حقيقي، وانا بشوف اصلا تصميمات انا قلت ده وش هياخد مركز اول. يعني انا لسه خدت انطباع اولي كده، ده اللي مقفل اللعبه النهارده حرفيا. فبجد تسلم ايدك يا صديقي. ويفوز معانا بالمركز الاول نزار البقالي. الف مليون مبروك يا نزار، بجد التصميم بتاعك عظمه على عظمه على عظمه، 50 مليون عظمه على عظمه. بجد التصميم تحفه جدا جدا جدا، وبجد اتمنى ليك مستقبل يعني مشرف ومشرق وجميل جدا لانك بجد شخص مبدع وشخص شاطر جدا جدا. والتوفيق ليك يا نزار في التحديات اللي جايه. بس كده يا صديقي وصلنا لنهايه الحلقه زي ما اتفقنا مع بعض. محتاج دعمكم الفتره الجايه، فما تنساش تنزل تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس. ولو انت عامل سبسكرايب تقدر تعمل كومنت ولايك وتشير الحلقه عندك على الستوري على الانستجرام على الفيسبوك في اي مكان. فبجد هكون ممنون لك. وبجد بجد انا اوعدكم بعظمه جايه الفتره الجايه. انا عارف ان انا بقالي فتره بنزل بس استشاره تصميمات بس ده لظروف خارجه عن ارادتي حقيقي، فبعتذر لكم عن التاخير ده. فكل لينكس هتلاقيها تحت في الديسكربشن، تقدر تدخل معانا وتتابع معانا واتساب تليجرام انستجرام اي حته هتلاقينا موجودين. وبرده التيك توك. وزي ما قلت لك النهارده ما تنسوش موضوع التيك توك واوعوا تقعوا وحذروا غيركم. وطبعا لست صالح وانما انا مستور الحمد لله. فاحنا بنعمل اللي علينا، نعمل اللي نقدر عليه ليس الا والباقي على ربنا. كلنا هنقابل ربنا، كلنا هنوقف قدامه، فبنحاول يعني نقدم اللي نقدر نقدمه. فما تنساش تدعمني بسبسكرايب وتفعل زر الجرس، واشوفك على خير الحلقه الجايه. سلام.